إذا كنت ترغبين في تفتيح الجسم والمناطق الحساسة والتخلص من الجلد الميت، تنشيط الدورة الدموية أثناء الاستحمام، عليك الاعتماد على الدلكات الطبيعية. لدينا في هذا الفيديو دلكات طبيعية بمكون بسيط. البرتقال يساعد على تبييض وتفتيح الجسم، وكذلك تنعيم وتقشير الجسم، وستلاحظين الفرق من أول استخدام. نأخذ برتقالة متوسطة الحجم يمكن استعمال كذلك اليوسفي أي المندرين، أو استخدمي قشور برتقال متوفرة عندك في البيت، تكون مجففة إذا لم يتوفر عندك البرتقال الطازج. نأخذ برتقالة بقشرها، نقطعها جيدا، توضع في الخلاط ونضع معها كأس كبير من ماء الورد. إذا كنت تتحسسين من ماء الورد يمكن استعمال الماء العادي. نخلط البرتقالة كاملة مع كأس الماء، ماء الورد أو الماء العادي، ونتحصل عليه بهذا الشكل من أجل عمل أجمل دلكات تفتيح الجسم قلت والمناطق الحساسة ككل. أول دلكة نبدأ بها هذا الفيديو على بركة الله. طبعا هي تناسب جميع أنواع البشرة، حتى وإن كانت حساسة يمكن استعمال هذه الدلكات وبكل أمان. قلت هنا البرتقال أو اليوسفي. نبدأ بأول دلكة، وهي دلكة ممتازة وتساعد كذلك على تقليل نمو الشعر في الجسم، وكذلك قلت تستعمل كذلك على المناطق الحساسة وتحت الإبط، وتعمل قلت على تقليل نمو الشعر. كذلك نسميها بالعروكة أو الفركة في بعض الدول العربية الأخرى. نأخذ هنا طبعا 2 ملاعق طعام كبيرة من خليط البرتقالة، ونضيف المكون الثاني هنا الرائع والذي يساعد على تقليل نمو الشعر، هنا الترمس المر. الترمس المر غير متوفر عندك الترمس المر وليس الحلو، يمكن استخدام الحمص يكون مطحون، أو كذلك يمكن استعمال السعد أو السعد يكون مطحون كذلك فعال مع هذه الوصفة للتفتيح وكذلك تقليل نمو شعر الجسم. هنا نحتاج كذلك 2 ملاعق صغيرة من الترمس المر المطحون، وكذلك نستخدم هنا ملعقة صغيرة من كركم الجسم. إذا توفر لديك كركم الجسم نستخدم كركم الجسم، غير متوفر يمكن استعمال الكركم الأعواد كذلك يصلح في هذه الوصفة. ثم نضيف كذلك ملعقة صغيرة من زيت الزيتون. يمكن استعمال زيت الترمس المر بهدف تقليل نمو الشعر، أو زيت الترمس أو زيت السعد. غير متوفرة هذه الزيوت استخدمي زيت زيتون أو زيت جوز الهند. إذا توفر لديك عسل يمكن إضافة كذلك العسل لهذه الدلكة، ونخلط المكونات جيدا مع بعضها البعض. وأثناء الاستحمام وبعد تقشير الجسم بالليفة طبعا نقوم بوضع كل هذه الدلكة وتوزيعها على كامل الجسم، قلت تحت الإبط وأماكن تواجد الشعر ككل، ونتركها إلى أن تجف. نحاول أن نتركها إلى أن تجف تماما، وبعدها نقوم بفركها وشطف الجسم بالماء الفاتر. طبعا يكون الماء الفاتر ليس ساخن كثيرا. وبعدها طبعا نستخدم الشاور جل بطريقة عادية طبعا بهدف تقليل نمو الشعر. يمكنك إضافة للشاور جل كذلك ملعقة صغيرة من زيت الترمس المر أو زيت السعد، وهناك من تستخدم زيت النمل كذلك
في وصفات إزالة الشعر يمكن استخدامه مع الشاور جل. طبعا هنا من أجل التفتيح وقلت تقليل نمو الشعر نستخدم هذه الدلكة مع كل استحمام. قلت من أول استعمال نلاحظ نتيجة رائعة في تفتيح وتبييض لون بشرة الجسم. مع الاستخدام المنتظم من 2 إلى 3 استخدامات نلاحظ تقليل نمو الشعر. هذه الوصفات آمنة للحوامل والمرضعات، ويمكن للبنات الصغار كذلك من عمر 10 سنوات استخدامها لتفتيح الجسم، وطبعا كذلك من أجل تقليل نمو الشعر. ننتقل لعمل الدلكة الثانية. هذه الدلكة تخص طبعا لتفتيح الجسم، خاصة لمن جسمها بها كلف. هنا نحتاج ل2 ملاعق طعام كبيرة من البرتقال، ثم نضيف عليها المكون الرائع. هنا لدينا 2 ملاعق صغيرة من عرق السوس المطحون. نحتاج ل2 ملاعق صغيرة من عرق السوس المطحون، ونقوم بخلط المكونات جيدا مع بعضها البعض. يمكن إضافة ملعقة صغيرة من زيت اللوز المر. هنا إذا كان الجسم جاف وبه كلف نضيف زيت اللوز المر، ونستخدم هذه الدلكة أثناء الاستحمام. إذا كان كلف الجسم هنا عميق أنصحك بوضعها قبل الاستحمام بساعة، تتركيها 1 ساعة إلى 2 ساعات إذا كان الكلف عميق في الجسم. طبعا هناك من تشتكي من الكلف كذلك في المناطق الحساسة، كذلك ندلك كل هذه الفركة أو العروكة أو الدلكة تسمى في بعض الدول العربية الأخرى. قلت نتركها قبل الاستحمام من 1 ساعة إلى 2 ساعات حسب الرغبة، أو حتى المبيت بها إلى الصباح حسب ظروفك. وبعدها نقوم بغسلها طبعا بالماء الفاتر، ونستخدم كذلك طبعا هنا الشاور جل بعد استخدام هذه الوصفة. وبالنسبة للوصفة الثالثة هي الدلكة الثالثة، هي كذلك دلكة رائعة جدا. نستخدم هنا 2 ملاعق طعام كبيرة. طبعا هنا يمكنك مضاعفة المقادير حسب الحاجة. هذه الدلكات تخص الجسم، ويمكن كذلك استعمالها على بشرة الوجه. ثم نضيف كذلك هنا حوالي ملعقة طعام كبيرة من الصابون، صابون بقايا زيت الزيتون. يمكن استعمال أي نوع صابون، يمكن استعمال الصابون البلدي أو صابون يمكن طبعا بالعادة تستخدمين صابون الدوف أو حتى صابون الأطفال. نقوم ببشره ناعم ونضيفه إلى إلى البرتقال، ونتركه إلى أن يذوب نهائيا حسب المتوفر عندك في البيت. هنا استخدمت قلت صابون طبيعي مصنوع من بقايا الزيتون، ونخلط المكونات بهذه الطريقة جيدا حتى الحصول على أروع فركة أو عروكة أو الدلكة. هنا هذه الدلكة نستخدمها قبل استعمال الليفة. نتركها لمدة 5 دقائق، وبعدها نشطف بالماء ونستخدم الليفة. كذلك هذه الوصفة تستخدم مع كل استحمام، وهي مفيدة جدا لتفتيح لون وتبييض لون الجسم والمناطق الحساسة. بالأخير لا تنسوا مشاركة هذا الفيديو مع باقي الأصدقاء كي تعم الفائدة. أترككم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة من الله وبركاته، وبارك الله فيكم جميعا.